صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم البنات غندير لكم هاد la vidéo. شحال هادي ولات لكم هاد الانواع ديال الفيديوهات. ايوا المهم اليوم غادي 10 الصباح هادي لقيتونا ماشيين، غنمشيو لواحد المدينة واحدة اخرى، اسن، اللي هي بعيدة على فرانكفورت تقريبا واحد 300 كيلومتر، المهم 200 وشي حاجة هكا تقريبا، نقولوا 300. غادي نمشيو نجيبو شي حاجة ديال ال meubles. بغيت نشري ناموسيات للدراري وبغيت نشري شي طبيله. المهم نتوما غادي تكونوا معايا في هذا الفيديو، معنا عبد الصمد ومعنا امير. دابا حنايا في الطوموبيل ديالنا الصغيره، غادي نمشيو نهزو طوموبيل كبيرة حيت خصنا كي قلت لكم الناموسيات كبار ما يتساعوش، donc خصنا هذه كبيره، الطوموبيل كبيره. غنمشيو ان شاء الله نهزوها وانتم معايا في هذا الفيديو. غنوريكم كلشي، غنوريكم واحد الحانوت زوينة بزاف اللي فيها بزاف ديال ال meubles الدار بثمن كيكون شوية ناقص، وداكشي زعما ديال la mode دابا، داكشي زوين، les fauteuils، كلشي كاين. المهم انتم في هذا الفيديو معايا. جينا هنايا الخدمة باش نهزو الطوموبيل الكبيره. غادي نشوف هادي الكبيرة حيت كي قلت لكم النوامس كبار والطبله كبيره. هذه الخدمة ديالي. هانتوما شوفوا الطوموبيل، غادي نديو هادي. عبد الصمد يسوق ونمشي انا وامير معاه. المهم انتم معايا في الفيديو. امير سبقني باش يجلس تما. بسم الله. Über 300 Angebote jede Woche im Markt, im Web und in der Rewe. كاين شنو وهنايا البنات دخلنا للمدينة ديال اسن، واحد المدينة اللي هي شوية صغيرة ماشي كبيره، النواحي ديال دوسلدورف كولن، هي شوية زي بعيدة شوية على كولن. المهم ماشي بحال فرانكفورت ولكن مزيونه. جاتني شوية ما نقياش، ما يمكن حنا حيت مدينة كبيرة ويمكن داكشي علاش. المهم هنا جاتني شوية ما نقياش، جاتني ما عرفت، جاتني صغيره. حنا ما تساليناش كلشي ولكن المهم درنا شي شوية وصافي، مشينا كلينا تما نيت. المهم هنايا غادي نمشيو عند مول ال meubles. هنايا الشارع ديالو بالنسبة للناس اللي غادي يكونوا بغاو يمشيو له راه ساهل، يعني كديري في navigation كتوصلك حتى لعندهم تماك الحانوت ديالهم ولا المحل ديالهم. هما الاصل ديالهم لبنانيين ولكن كنكبروا هنا في المانيا ما عرفت. المهم هما لبنانيين بعدا وعندهم داكشي غزال يا البنات، كيحمق فن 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 فن. يعني اي حاجة دورتي عليها غتلقاها، من غير الشرنكات وداكشي الكبير ما كاينش، ولكن الطبالي، النوامس، ال décoration، هذوك الكومودات، كلشي غادي تلقاوها تماك. داك المحل سميتو طربوش. هنا اللي لاحظت ان كاين السوريين بزاف واللبنانيين العرب، يعني كتلقاو حتى المحلات مكتوبة بالعربية. غادي نضرب معكم واحد الدورة وغادي تشوفوا بان حتى المحلات غادي تلقاوهم مكتوبين بالعربية. هذا هو المحل اللي جينا له من فرانكفورت حتى الاسن، اللي هو Oriental Shop. المهم عندهم الاثاث داكشي غزال بزاف والاثمنه زوينة. الا كنتي غتمشي تشري بزاف بحال اللي مشيت انا شريت يعني داكشي بزاف، راه مزيانه زعما انك تمشي تكري transport وتمشي كطيح عليك رخيصة. ولكن الا كنتي غادي تمشي غير على حاجة وحده ولا حاجة رخيصة ديال 100 اورو 200 اورو مثلا، ما عندك علاش، لان غادي تضيعي المازوت والطريق والوقت على والو. المهم هنايا حنايا كنخلصوا عندهم حتى الغيتوج، دايرين هاد les packs زوينين، دايرين لهم 30 الاورو، رخاصين الصراحه. Normalement كيديروا كثر في دوكلاس وداكشي. المهم صافي خلصنا ومشينا. هنا مازالين كندورو، رجعت كنصور باش نوريكم كاع داكشي اللي عنده. صراحة عنده داكشي كي قلت لكم غزال والثمن رخيص، ولكن الا كنتو غتمشيو تجيبوا بزاف د الحوايج هذيك انا. المهم شوفوا هاد المراية لصقوها. كتلقاو ديما السلعة الا شفتوها في الانترنت خصكم sur place تجيو، الا ما جيتو sur place صافي كتلقاو كلشي طار. حيت انا شحال من حاجة شفتها غير البارح في ال live وما لقيتهاش اليوم. نوريكم انا شنو خديت. خديت هاد النوامس هادو، خديت للدراري هادو، عاد انا خديتهم بواحد بحال بينيز هكا في الجناب. المهم هاد اللون بحال ال gris beige كتحل مع هكا، شوفوا شحال غزاله لتحت، تخبعوا فيها كلشي. عندها هاد الطبقة هادي وعندها المطرسه لتحت. ما لقيناش عندهم مطرسات، خدينا غير مطرسه وحده. الدراري حتى نشري لهم مطرسات ديالهم. هادو كبارين، هادو complète كيبيعوهم بناموسيه كلشي. الاثمنه كتلقاو ديما رخاصين صراحة على بلايص اخرى. شوفوا بيضا. المرايات هادو شحال زوينين حتى هما. الطبيلات اللي عندهم داك الكومودات هادوك زوينين، هادو عاود فنين، داير لهم solde وقيلا 130 اورو هادو. شوفوا على التريه شحال زوينة كتحمق. دايرين هادو ديال راس العام قليبات وداكشي. نتوما شوفوا. المهم داكشي غزال. دابا حنا غادي نمشيو ل Lager باش نهزو طبعا نوامس والطبله. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم صراحة داكشي زوين عنده، الثمن رخيص. بالنسبة لنا خديتهم ب 350 بلا مطراسات، 350 بلا مطراسه. الثمن الامريكي تسناوني لهيه. شوية على الطبلة ديال الماكلة شحال غزاله بالكراسه. هادو Einmal die Wohnzimmerküche Preis, gell? شنو هذيك؟ أناقة متحجبة فرح مجوهرات مكة. كتكتب بالعربية. جينا هنا واحد هذا لبناني، واحد المطعم. انا اول مرة صراحة ناكل ماكله لبنانية. شنو عنده؟ شي كيبان رخيص، شي اثمنه رخاصين هكا بزاف. المهم واحد المرة انا كنت في المغرب، كنا في كازا، كنشوف فاش كنمشيو في كازا كناكل واحد الشاورما اللبناني، واحد اللبناني تما كانت واعرة على البحر. دابا ما عرفتش الصراحة واش غتكون نفس داكشي. هانتوما عندهم كلشي، les plats ولا les sandwichs ولا اللي بغيتو. زوين. فلافل، العيش حيت انت اللي خديتي تاع الغدا. هذا امل voilà تمام. لكم ال plat ديال الشاورما. Ich habe سخونه ما نقدرش نهضر. Ich habe auch ganz gefragt, wo kann man Hamburg diese hier Markt. finden? Aber ihre Mama hat gesagt, das meinst du gar nicht. الشاورما ديالي زوينه، المهم المذاق بحال المغرب، ماشي بحال ديالنا، المذاق بحال المغرب. بطاطا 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 ناكلها. جينا عندهم هنا اللاكا بحال ديالنا، شوف كتجي هكا بحال ديالنا. عاد امير هنا فين عندهم؟ عندهم داك الشيء غزال. باش ما نصورش الناس. المهم هذه هي اللاكا ديالهم، كتجيو تهزو من هنا الا خديتي شي حاجه. هذا الشويني حتى هنايا كيبيعوا، ماشي غير لاكا، كيبيعوا ديك السواني الكبار ديال الزاج. شوفوا les vases، خديت انا هذا ولكن بلا ورد. هادو تا هما دير فيهم les parfums، داكشي زوين. Les vases. Kedi kluczyli. شوفوا هادو. ترموسات. انا خديت هذا وكاين بال gold من الفوق، ال gold شوية جاي عامر. المهم اللي جات تجمع الفلوس، ما تجيش بلا فلوس، ما يمكنش. رمضان يا عندي دابا نديرهم. صافي صرعتي سيد. سبعة سبعة. لا جالسين كذا، السيد صافي تشرع في رجلو مسكين. اصلا عنده واحد البنه كتحرقه. ورجع فيها وقيلا قد قد. جيتي في ديك البنه. خفنا نرتاحوا. كلش الباب بقات محلولة. جينا لماكدو نديو الدراري ما ياكلو، بقات بنتي ولدي في الدار، جبنا معانا هاد الحماقة نرتاحوا شوية نكملوا. بقاتنا نص ساعة نوصلوا ان شاء الله للدار. الجو زوين، نشوف خدينا الحوت. انا كتعجبني هادي Apfeltasche اللي فيها تفاح، واعرة واعرة قليه فنه. دابا غناكلو وغنتوكلو على الله ونمشيو ان شاء الله. فين نمشيو امل؟ ها؟ Danach فين نمشيو؟ فرانكفورت. Ja, nach Frankfurt, ja. شوفوا الظلام. يلا سالينا دابا، عمرنا الطوموبيل. كان واحد الناس من جهتنا تا هما مساكن بغاو يهزوا واحد ال fauteuil، هزيناه لهم معانا. ودابا غادي نمشيو نشدو الطريق ان شاء الله باش نرجعو لفرانكفورت. المهم نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون عجبكم، وحتى نتلاقاو في شي فيديو واحد اخر. بسلامه.